سلام البنات، جيتكم بوصفة كسكس قبائلي بمرقة حمراء للعيد. ندير مغرفة سمن وزيت ونزيد اللحم و les cuisses تاع الدجاج ونخليهم يتقلاو، ومن بعد نزيد حبة بصل وزوج حبات ثوم ونزيد مغرفة طوماطيش تاع البواطة وزوج حبات طوماطيش تاع الحب. نجوز les épices، عندي ملح، فلفل اكحل، عكري، قرفة، راس الحانوت، ونحط الحمص ونزيد القرعة والزودية والفلفل الحار ونمرق بالماء سخون. نفور الكسكس زوج مرات وندير له الماء وزيت زيتون. بعد ما خليته ينشف درت له مغرفة ملح. هاوليك الكسكس كيفاش جا، وصحة عيدكم.